يا صباح السعادة. ازيكم حبايبي؟ معاكم ميري انور. جايه لكم النهارده بقى مكرونه بالبشاميل. طبعا كلنا بنعملها، بس النهارده هنعمل بطريقه سهله جدا وما تاخدش معانا وقت خالص. بجد حاجه كده عظمه، حلوه قوي قوي. شايفين شكلها؟ بتتكلم عن نفسها، حلوه وسهله وبسيطه. يلا مع بعض ندخل الفيديو نشوف عملناها ازاي. بس استنوا، لايك وشير وسبسكرايب ونفعل زر الجرس. يلا بسرعة على الفيديو. وهنجهز اول حاجة مع بعض وهي البشاميل. تمام كده، هنحط مكعب زبدة كبير وشوية زيت، وهنزل عليه بالدقيق. يعني بمعدل كل معلقة زبدة او سمنة على معلقة دقيق على كوباية لبن، ونلفهم مع بعض تاخد لون الذهبي، وانزل عليها باللبن بارد. وطبعا مشيلش ايدي من عليها خالص، افضل اقلب فيها لحد ما تتقل معايا. وانا بقلب كده اظبط الحياء. هنحط ربع معلقه فلفل اسود وشويه توم باودر. وكمان في حاجه اسمها بهارات البشاميل، بتتباع اكياس كده عند العطار، احط منها معلقتين. طبعا دي اختياري، لو مش موجوده مفيش مشكله. ونزلت عليها بمكعبين جبنه كيري، بتديها طعم حلو قوي. ولو الجبنه مش متوفره معايا ممكن استغنى عن خطوه الجبنه دي خالص. نبدا مع بعض نظبط كده الحياء البشاميل، وايدي فيه باستمرار على نار هاديه لحد ما ياخد القوام الجميل ده. كده معايا البشاميل جاهز. ولا مع بعض نجهز الخطوه التانيه؟ يلا بينا. وبعد ما جهزنا البشاميل هنعمل بقى الخطوه التانيه. هنا بقى المكرونه عندي ولا هسلقها ولا هحمرها، كل اللي انا هعمله تبع خطواتي. هنجيب كده قلاية او حله الموجود عندك، احط فيها مكعب زبده كبير وشويه زيت، وهنزل عليها بصلتين كبار شايفين كده معايا. وابدا اشوح البصل. هنا مش بحمره ولا بصفره، انا بس بدبله، عايزه التتبيله دي بس معايا. وابدا احط بقى ايه، معلقه توم بتخلي طعم المكرونه جامد، ورشه فلفل اسود وتوم باودر وبصل باودر. وما ننساش اهم حاجه عندي معلقه البابريكا، دي اساسي. وابدا اشوح بقى البهارات دي كلها مع البصل مع الثوم. في المرحله دي بتخلي الريحه جامده جدا. شايفين كده معايا؟ ده موطيه النار لحد ما اشم ريحه التوابل، واحس ان البصل والثوم شبع من التوابل، واديني ريحه جميله قوي. بصوا معايا كده، ايدي فيها وعلى نار هاديه. انا مش عايزاها خالص اي تحمير فيها، عايزه بس تكون دبلانه معايا بس مش اكتر. هنا بقى معايا حوالي نص كيلو لحمه مفرومه. هنزل على البصله بتاعتي، يعني زي ما بعصج اللحمه المفرومه بتاعتي، بس هنا في بقى معلقه توم. هنا البصله فاتحه معايا مش غامقه. وابدا اشوح الايه، اللحمه المفرومه مع البصل مع التوم. تمام كده لحد ما الاقي لون اللحمه اتغير معايا، ويبدا اعلي النار وتديني الشكل الجميل ده. شايفين كده؟ عصقتها بمنتهى السهوله. ابدا بقى اظبط حقيقي. حطيت معاكم ملح وشويه كزبره ناشفه. كده خلاص. هجيب بقى المكرونه، ولا سلقنا ولا حمرنا، هنزل عليها 300 جرام مكرونه. طبعا الكميه اللي انت عايزاه، نص كيلو، كيلو، حسب ما انت عايزه. وهنا بقى بشوح المكرونه نيه مع اللحمه المعصجه على نار هاديه، بس بالراحه لا تكسريها. ودايما نستخدم هنا المكرونه القلم، ضروري جدا عشان بتستحمل اللف. انت ممكن تستخدمي اي نوع تاني مكرونه، خواتم اكبر شويه. تمام كده. هنا بقى هنزل عليها معلقه صلصه كبيره ونص كوبايه ميه عشان تساعد المكرونه على السوا. انت ممكن تخلطي الصلصه مع الميه بره وتنزلي على المكرونه، بس انا نزلت عليها كله كده ورا بعضي. وابدا اشوح كل الكميه مع بعضها بالشكل ده. شايفين؟ متقلقوش، هتستوي تبقى زي الفل. كده المكرونه بتاعتي جاهزه معايا، وجاهزه ان انا اجهزها في طواجن او صواني زي ما انتوا عايزين. حلو قوي، الريحه مش قادره اوصف لكم. يلا مع بعض نجهز الصواني ونكمل باقي وصفتنا. وطبعا انتوا عارفيني بحب اعمل المكرونات في صواني بايركس، بحبها جدا. بحب اشوف شكل المكرونه وهي باينه من الجنب كده مستويه، بتبقى خطيره. هجيب كده الصواني بتاعتنا، وهجيب معلقه سمنه او زبده، وابدا ادهن بيه الطاجن او الصينيه بتاعتي بالشكل ده، علشان ما تلزقش معايا. وراها حاجه، ان المكرونه هنا نيه مش مستويه. متقلقوش خالص خالص، هتستوي وتشوفوها زي ما شفتوها اول الفيديو. وهنا هنزل بكميه مكرونه في الصينيه بتاعتي، وابدا افردها. طبعا انا خلطت المكرونه مع اللحمه المعصجه. تمام، يعني مش هحط لحمه في النص. هقفل كده المكرونه بتاعتي كده، وانزل عليها بحبه بشاميل كده حلوين. البشاميل ده اللي هيسويلي المكرونه بتاعتي. انزل كده بكميه حلوه، واديها كمان شويه مكرونه باللحمه.
وافرد بقى كل الكمية مع بعضها كده وابدأ اقلب. ما تقلقيش، قلبي عادي مفيش اي مشكلة. قلبي البشاميل مع المكرونة مع اللحمة المعصجة، بجد جميلة جدا ومتشبعة كلها ببعضها. وهو البشاميل اللي هيسويه المكرونة عشان هي نية، وطعمها كان خطير. طبعا عندي بقى جبنة موتزاريلا حطي، جبنة شيدر حطي، اللي انت عايزاه. شايفين كده؟ ابدأ اوزع كله مع بعضه. انت ممكن تعملي الخطوة دي بره الصينية او بره الطاجن، وتنزلي بيها على الطاجن، مفيش اي مشكلة. تمام كده. انا معايا حوالي 300 جرام مكرونة ونص لحمة، عمل لي صينيتين حلوين قوي قوي زي ما شفتوها اول الفيديو. بعد ما خلطنا البشاميل مع المكرونة مع العصاج، هنديها طبقة كمان بشاميل خفيفة عشان اختم بيها وش الطاجن بتاعي. صدقوني جامدة، مش هتكلفك كتير، مش هتاخد وقت كتير معاكي، وهتعجب ولادك قوي قوي قوي. افرد بقى كده خالص. لو لاحظتوا دي طبقة خفيفة مش تقيلة، لان انا حاطة بشاميل مع المكرونة ومع اللحمة المعصجة كده. وابدأ بصوا شكلها، اظبط الصينية بتاعتي وابدأ ارشلها بقى جبنة موتزاريلا على الوش. طبعا دي اختياري مش اجباري، بس لقيت عندي جبنة موتزاريلا في التلاجة، قلت احط لها كده شويه جبنه تديها شكل حلو. ولو مش متوفر عندك عادي هتخش الفرن معاكي وشها هيبقى زي الفل احمر وجميل. تمام بصوا كده. طبعا في ولادنا كلهم بيحبوا جبنه موتزاريلا، دايما بتشدهم على الاكل. كده الطاجن بتاعي خلص، ولع الفرن على 180. بس اما ادخل الفرن ابدا اظبط الطاجن بتاعي كده بالشكل ده عشان ما يتحرقش مني وش الطاجن. تمام. قبل الشغل تظبيط الشغل. وبعد كده اجهز بقى الكميه الباقيه معايا من المكرونه في طاجن تاني بالشكل ده. صدقوني بامانه الطاجنين دولت بكيس مكرونه واحد بس ونص كيلو لحمه مفرومه. شايفين شكل العظمه دي؟ ايه الجمال ده؟ شايفين؟ حلو قوي قوي. طب مولع على الفرن على 180. بس قبل ما ادخلهم الفرن لازم اغطي وشهم عشان ما ياخدش من فوق الطاجن لون قبل ما المكرونه تستوي. هنغطي كده، ولما نحس المكرونه استوت هتبان من الجنب كده، نبدا نشيل الورق الفويل تاخد لون جميل زي ما شفتوا اول فيديو. هدخلها الفرن وربع ساعه وارجع اوريها لكم. وكده حبايبي بعد بالظبط 25 دقيقه ده شكل المكرونه بتاعتي. بصوا بقى الجمال، وريحتها مش قادره اوصف لكم، خطيره. طبعا جرنشناها كده بحبه خضره تفتح اللون شويه معانا. جامده جامده جامده. كمان ما خدتش معانا وقت خالص، هتعجبكم قوي قوي. بس امشوا على خطواتي، حلوه قوي قوي ولا سلق ولا طحن. كان نفسي اقطعها قدامكم بس هي سخنه، لازم تهدى شويه عشان نعرف نقطعها. حلوه قوي. بألف هنا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى باللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. ومش مشتركين عندي تشتركوا عندي، تابعوني في قناتي وصفحتي على الفيسبوك مطبخ ميري كيتشن. ولكم بألف هنا. باي باي.